أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون. قبل ما نبداو نصليو على سيدنا محمد على آله وصحبه أجمعين. رانا في وقت بطاطا قصبية ولا ترفاس ولا قلقاس، كل واحد كيفاش يسمي هاد البطاطا هذه. أنا في وقتها راني درت morceau تاع الدجاج، نقدروا نديروها بلا دجاج بلا لحم. درت بصلة صغيرة، درت شوية حشيش مقطفة، قزبر الخضر، درت شوية كركم، شوية فلفل بيض، شوية راس الحانوت، شوية طوماطيش مصبرة، شوية ثوم، شوية ملح. درت زوج مغارف الزيت، وحدة زيت الزيتون وحدة زيت الصنقو، زيت عادي. نروح ندير هذه تقلاو. هذيك اعزائي المشاهدين البطاطا تاعنا بعد ما قشرناها دوك نقطعها. نطيب شوية حميص، انا نزيد نديرها معاها ونزيد لها شوية كزبر هذا الخضر. كي نديروه في الطنجره نوري البطاطا هذه. درت لها شوية كزبر، شوية حميصه، حميصه طيبة هذه طيبتها. نعطيكم برك ملاحظة، هذه البطاطا كي ديروها في الماء ديروا لها شوية الخل باش ما تكحلش، ولا ديروا القارص. تجي شغل صفرجل هذه تكحل يدين باش تعرفوا بلي تكحل. هاليك يعني درتها تحكم 21 دقيقة. طيب هذوك نغلق عليها ومن بعد نروحو نطبق. هاليك اعزائي المشاهدين بطاطا قصبيه تاعنا واجدة، ولا ترفاس ولا قلقاس، كل واحد كيفاش يسميها. خرجت هايلة بنينه، جربوها، فيها بزاف الفوائد. دخلوا في اليوتيوب شوفوا واش الفوائد اللي عندها. انا تعجبني بزاف، نشريها في وقتها، دائما نشريها، واحد ياخد فرصة كي كاين هكذا في هذا الوقت. خرجت بنينه، بسم الله ندوقها، بسم الله. هايلة، شاركوا في قناتي، اعطونا التعليقات، جربوها. ولا شارك في قناتي ربي ان شاء الله يحفظه يعطي له الخير وشهيه طيبة، وبقاو على خير.